اللهم لك الحمد وإليك المشتكى. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى، وأنت المستعان، وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا، وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا، ولنصبرن على ما آذيتمونا، وعلى الله فليتوكل المتوكلون. اللهم أهلك كل من طغى وبغى وتجبر على عبادك من الحسدة والسحرة والشياطين والعفاريت، ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو. كل شيء هالك إلا وجهه، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اللهم اهزمهم، اللهم زلزلهم، اللهم اهزمهم، اللهم زلزلهم، اللهم زلزلهم، اللهم زلزلهم، اللهم اهزمهم، اللهم زلزلهم، اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. سيهزم الجمع، سيهزم الجمع، سيهزم الجمع، سيهزم الجمع، ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم، والساعة أدهى وأمر. اللهم وأشعل في قلوب الشياطين نارا، اللهم وأشعل في قلوب الشياطين نارا، اللهم وأشعل في قلوب الشياطين نارا، وعن أيمانهم نارا، وعن شمالهم نارا، ومن أمامهم نارا، ومن خلفهم نارا، ومن فوقهم نارا، ومن تحتهم نارا، وأعظم عليهم نارا، وأعظم عليهم نارا حتى الموت، وأعظم عليهم نارا حتى الموت، وأعظم عليهم نارا حتى الموت. يريدون أن يخرجوا من النار، يريدون أن يخرجوا من النار، يريدون
يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. اللهم أرنا فيهم يوما كيوم فرعون وهامان وقارون. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا ولا تغادر منهم أحدا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت لك الحمد المنان لك الحمد المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. اللهم إنك تأخذ للمظلوم حقه ممن ظلمه. اللهم فخذ لنا حقوقنا ممن آذونا وحسدونا وسحرونا ومكروا بنا من شياطين الإنس والجن. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. اللهم إنا ندعوك دعوة المظلوم، ودعوة المظلوم ليس بينها وبينك حجاب. اللهم اكفنا من ظلمنا بما شئت وكيفما شئت ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن وكل شيء عنده بمقدار. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. اللهم لا تجعل للشياطين في أجسادنا قرارا. اللهم اجعلها عليهم نارا. اللهم اجعلها عليهم نارا. اللهم اجعلها عليهم نارا. اللهم اجعلها عليهم نارا تلظى. اللهم اجعلها عليهم نارا تلظى.
اللهم اجعلها عليهم نارا تلظى نارا تلظى نارا تلظى نارا تلظى اللهم اجعلها عليهم نارا اللهم أخرجهم من أجسادنا أذلة وهم صاغرون قال اخرج منها قال اخرج منها قال اخرج منها اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين اللهم يا قوي اللهم يا قوي اللهم يا قوي يا قدير يا قدير يا جبار يا جبار يا جبار يا جبار السماوات والأرض يا جبار السماوات والأرض يا جبار السماوات والأرض يا من تطوي السماء كطي السجل للكتب يا من تطوي السماء كطي السجل للكتب اللهم أنزل هذا المس اللهم أنزل هذا المس اللهم أنزل هذا المس اللهم أنزل هذا المس اللهم أنزله من هذا الجسد اللهم أنزله اللهم أنزله صاغرا ذليلا ونزلناه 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 تنزيلا تنزيلا إنا أنزلناه في ليلة قال اهبط منها مذءوما مدحورا اللهم أبطل عقد الرأس اللهم أبطل عقد الرأس اللهم أبطل عقد الرأس اللهم أبطل عقد الرأس اللهم أبطل كل عقدة في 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 الرأس وكل عقدة في الرقبة اللهم أبطلها اللهم بقدرتك اللهم بقدرتك
اللهم بقدرتك يا من تبطل العقد اللهم أبطلها وفجرناها تفجيرا واحلل عقدة ولا تعزموا عقده الله قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد اللهم أبطل كل عقدة في الرقبة اللهم أبطل كل عقدة في الرقبة اللهم أبطل كل عقدة في الرقبة فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة فك رقبة فك رقبة فك رقبة فك رقبة فك رقبة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد اللهم أبطل كل عقدة في الأكتاف والمتون والظهر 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 كل عقدة في الأكتاف والمتون والظهر اللهم أبطل كل عقدة في الأكتاف والمتون والظهر اللهم أبطلها اللهم دمرها اللهم دمرها تدميرا
ووضعنا عنك وزرك ووضعنا عنك وزرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ودمرنا ما كان يصنع قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد اللهم أبطل كل عقدة في الصدر كل عقدة في الصدر كل عقدة في الصدر اللهم أبطل كل عقدة في الصدر والقلب اللهم أبطل كل عقدة في الصدر والقلب اللهم أبطل عقد الصدر اللهم أبطل عقد الصدر اللهم أبطل كل عقدة في الصدر سببت ضيقا وحزنا وهما وغما وألما سببت ضيقا وحزنا وهما وغما وألما سببت ضيقا وحزنا وهما وغما وألما اللهم أبطلها اللهم أبطلها واجعلها هباء منثورا اللهم أبطلها اللهم أبطلها واجعلها هباء منثورا ونزعنا ما في صدورهم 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 واحلل عقدة ولا تعزموا عقدة قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أبطل كل عقدة في البطون والأمعاء كل عقدة في البطون والأمعاء. اللهم أبطل كل عقدة في البطون والأمعاء. اللهم أبطل كل عقدة في البطون والأمعاء سببت أمراضا سببت أمراضا سببت أمراضا سببت أمراضا. اللهم أبطلها اللهم أبطلها في بطونهم نارا في بطونهم نارا في بطونهم نارا في بطونهم نارا في بطونهم نارا. وسقوا ماء حميما وسقوا ماء حميما وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم. وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم يخرج من بطونها يخرج من بطونها يخرج من بطونها يخرج من بطونها يخرج من بطونها. إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أبطل كل عقدة في الأرحام كل عقدة في الأرحام كل عقدة في الأرحام كل عقدة في الأرحام. اللهم أبطل كل عقدة في الأرحام والعورات كل عقدة في الأرحام والعورات كل عقدة في الأرحام والعورات كل عقدة في الأرحام والعورات. اللهم أبطل كل عقدة في الأرحام والعورات. اللهم بقدرتك وبقوتك كل عقدة في الأرحام والعورات واجعلها هباء منثورا واجعلها هباء منثورا واجعلها هباء منثورا واجعلها هباء منثورا. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تغيض الأرحام وما تغيض الأرحام وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون. إن الله سيبطله إن الله سيبطله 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 سيبطله. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن
شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أبطل كل عقدة على المفاصل والعظام والركب، كل عقدة على المفاصل والعظام والركب، كل عقدة على المفاصل والعظام والركب، كل عقدة على المفاصل والعظام والركب. اللهم أبطل كل عقدة على المفاصل والعظام والركب. اللهم هباء منثورا. وانظر إلى العظام، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. اركض برجلك، هذا مغتسل، هذا مغتسل بارد وشراب. واحلل عقده، واحلل عقده ولا تعزموا عقده. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أبطل كل عقدة في الدماء والعروق والأعصاب. اللهم أبطل كل عقدة في الدماء والعروق والأعصاب واجعلها يا حي يا قيوم هباء منثورا، هباء منثورا. حرمت عليكم الميتة والدم، حرمت عليكم الميتة والدم. وجاءوا على قميصه بدم كذب، وجاءوا على قميصه بدم كذب. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن
شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أبطل كل عقدة وكل ربط وكل وتد. اللهم أبطل كل عقدة وكل ربط وكل وتد. اللهم أبطل كل عقدة وكل ربط وكل وتد. اللهم أبطل كل عقدة وكل ربط وكل وتد في هذا الجسد في هذا الجسد في هذا الجسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أبطل عقد العجز والكسل. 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 اللهم أبطل عقد العجز والكسل والجبن والبخل والخمول والوهن والإحباط والخمول والوهن والإحباط. اللهم أبطلها اللهم أبطلها اللهم أبطلها ودمرها ودمرها تدميرا. فأصابها إعصار فأصابها إعصار إعصار فيه نار إعصار فيه نار إعصار فيه نار فيه نار فاحترقت فيه نار فاحترقت فيه نار فاحترقت. فأصابها إعصار إعصار فيه نار فيه نار فاحترقت. فأصابها إعصار إعصار فيه نار فيه نار فاحترقت. فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت.
وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إن كيد الشيطان كان ضعيفا قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد اللهم أبطل كل عقدة منعت زواجا ومالا وولدا كل عقدة منعت زواجا ومالا وولدا كل عقدة منعت زواجا ومالا وولدا اللهم أبطل كل عقدة منعت رزقا كل عقدة منعت رزقا كل عقدة منعت رزقا اللهم أبطل كل عقدة منعت نجاحا كل عقدة منعت نجاحا اللهم أبطل كل عقدة أوقفت حالا أوقفت حالا أوقفت حالا أوقفت حالا اللهم أبطل كل عقدة أوقفت حالا إن الله هو الرزاق إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها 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 اللهم أبطل كل عقدة في أجسادنا منعت خيرا كل عقدة في أجسادنا منعت خيرا كل عقدة في أجسادنا منعت خيرا اللهم أبطلها بقدرتك اللهم أبطلها بقدرتك اللهم أبطلها بقدرتك
اللهم أبطل كل عين في أجسادنا. اللهم أبطل كل عين في أجسادنا. اللهم أبطل كل عين في أجسادنا. منعت خيرا منعت خيرا. اللهم أبطل كل عين حاسدة. اللهم أبطل كل عين حاسدة. اللهم أبطل حرها وبردها ونصبها ووصبها يا قوي يا قدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أبطل حرها وبردها ونصبها ووصبها يا قوي يا قدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ليس لنا غيرك. اللهم ليس لنا غيرك. اللهم يا سامع الصوت. اللهم يا سامع الصوت. يا سابق الفوت. يا كاسي العظام لحما بعد الموت. ليس لنا غيرك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا أرحم الراحمين. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا مجيب المضطر يا من تكشف الضر. اللهم اكشف عنا كل ضر وبلاء وفرج عنا كل هم وغم يا قوي يا قدير. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم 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 وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم أنجنا من كل غم. اللهم أنجنا من كل غم. اللهم أنجنا من كل غم.
اللهم إنا آمنا بك وآمنا بكتابك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فأنجنا من كل غم ومن كل كرب يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.